الجبري في ساحة نداء الحمام. واحد، جوج. مدرس مغربي اليوم. من اي مدينه؟ من الدار البيضاء. تبارك نادي الله. الركاب. شرفين. اليوم فزت بالجائزة الكبرى ديال المباراة الوطنية اللي كاين، اللي تتواجد في مدينة فاس. وتنشكر بزاف المجهودات ديال الناس، comité organisateur ديال النادي اللي تسهروا على l'hospitalité ديالهم، والحمد لله les conditions كانوا مزيانين. الحمد لله صبات الشتاء بالليل، donc ما عانيناش بالشتاء، وكانوا les parcours كانوا vraiment bien faits. زعما تنشكر ال chef de piste parce que داروا vraiment des épreuves techniques، والحمد لله العودان étaient bien و donc كلشي مزيان. المشاركة ديالك، شحال من مرة المشاركة كانت؟ كان في عندي النادي. ثلاثة العودان في هذه المباراة، والحمد لله كل واحد دار un petit classement، donc وفزت بال grand prix، donc الحمد لله فرحان الحمد لله. بزاف. شنو الافاق المستقبلية ان شاء الله، المشاركات وان شاء المستقبليه؟ الله السنة الجاية عندنا ال global ديال الرباط. في الرباط؟ دار السلام؟ لا لا، في بورقراق. بورقراق. donc c'est واحد دولي، جوج نجمات، وان شاء الله تكون بزاف ديال المنافسه. والسيمانه اللي قبل كان عندنا ال Morocco Royal Tour، donc في تطوان ورباط وجديده، وفزت بثلاثة ديال المباريات، درت deuxième في grand prix جديده، donc الحمد لله. ان شاء الله نتمنى لك التوفيق سي جعفر. شكراً. نتمنى لك التوفيق.